واحد السلام عليكم. واحد المعلومة على السريع، fournitures scolaires. كنهضر انا وصاحبتي على fournitures scolaires دابا، قلت لها والله تنسجل واحد la vidéo، الا نفعت غير واحد انا راه عندي الربح. كما كنقول ديما، كلشي كيقدر، كاين اللي كيعرف، كاين اللي ما كيعرفش هاد l'information. غير على حسب la liste ديال fournitures scolaires، الا تلفات لك la liste ولا وصلك الايميل وتلفتيه ولا ما بقيتيش عاقلة فين هي la liste ديال سميتو، ديال la liste ديال ولدك، راه كتدخلي غير le site ديال المدرسة ديال ولدك، كتكتبيه في جوجل. ملي كتدخلي ال site web ديال l'école، راه كاينه واحد la partie سميتها fournitures scolaires. كتكليكي غير على l'âge فين كاين ولدك، première année، deuxième année، sixième année، كتكليكي عليه كيخرج لك PDF فيه la liste كامله. هادشي اللي كنتي انت بغيتي تشريه لراسك، كنتي بغيتي ديري كما كنت كندير انا هادي عامين وكنهني راسي، راه bibliothèque تعطيهم غير سميت l'école و degré، l'année scolaire اللي فيها ولدك، هما راه كيوجدوا لك الكريطينه فيها la fourniture كاملة بالكتوبه، بالسميه ديالو étiquetée، في كل حاجة فيها سميتو، وكتهناي وكترتاحي راسك. يعني شوفي انت عندك كتوبة في الدار ما بغيتيش تضيعيهم، ماشي كتوبه، المهم دوك الملفات، ستيلوات، crayons de couleur، je sais pas quoi، تعاودي تستعمليهم، ما تعاوديش تشريهم. تبارك الله، بغيتي تهني راسك وتشري كلشي جديد، غالبا كلشي كيمشي يشري جديد صراحه، كيبدا العام هادشي اللي كيديروا الناس. donc كتعطيها المكتبة غير السمية ديال l'école و l'année scolaire، وهو راه كيوجدوا لك الكريطينه ناضيه. هذا ما كاين. اللي كيعرف des bibliothèques ولا des هكا اللي كيبيعوا des fournitures scolaires، اللي كيبيعوا هاد الشيء، يخلينا السميات. كاين Bureau en gros، كاين، المهم ما كنعرفهمش انا صراحة كاملين، mais نبارطاجيو مع بعضياتنا. خليونا في commentaire les places اللي كيديروا هاد القضيه، اللي كتعطيهم غير سميت l'école وكتعطيهم l'année scolaire وتجي تلقى الكرتونه ديالك واجده. هذا ما كاين. كما كنقول، الى l'information نفعت غير واحد انا راني عندي ربح. اللي ما كيعرفنيش، انا نورا، نورا partage. كنبارطاجي معكم اي حاجة طاحت لي في بالي، سمعتها، عرفتها، قديمة ولا جديده، راه كنبارطاجيها باش تعم الفائده. وما تنسونيش دائما تخليو لي des commentaires ديالكم باش تشجعوني باش نكمل في هذا المحتوى. وعلى هذا الشيء نخليكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي. السلام عليكم.